عشان تبدأ على اليوتيوب بدك تصنع محتوى. في طريقين ممكن تروح فيهم. في طريق you follow the trend، كل شيء الناس تعمله، أو إنك تروح stand out of the crowd، هيك بيحكوها، تبعد عن كل شيء. وممكن تعمل الجهتين، تاخذ من هاي الجهة ومن هاي الجهة لما يكون ترند إشي له علاقة بالمحتوى تبعك. الستايل، تبني هيك ستايلك من أكثر من مجموعة، من أكثر ناس بتأثر فيك بالسوشيال ميديا، خذ من هاد ومن هاد من هاد، اجمعهم وتبني الستايل تبعك. بده شوية وقت. ايش المحتوى؟ كل شيء بيجي بالتجربة، بدك تجرب كل شيء، بس بنفس الوقت بدك تعرف انت ايش الاشياء، قيمك، الاشياء انت بتحبها. جرب وشوف ايش اكثر عليه تفاعل واكثر شيء انت بتحبه راح تبدأ فيه، لانه يوم ما راح تكون الافضل فيه اذا تكون بتحبه. الفلوس، اكيد اليوتيوب بيعطيك اعلانات، ولكن انت بتبني براند لإلك، يعني كاسم بيكبر شوي شوي. لما تبني على اليوتيوب، تبني على انستغرام، تبني تيك توك، على السوشيال ميديا، بتصير تجيك اعلانات هون يعني انستغرام صار يطلع دخل كبير كمان. تعال اعملنا انستغرام ستوري، انستغرام بوست. يوتيوب كمان بداية الفيديو بتعمل اعلان غير الاعلانات اللي بتيجي بالفيديوز، بس انت بدك تختار البراند اللي انت بتكون مآمن فيه. البراند اذا اسمك مجرد انه خلص كبر على اليوتيوب، انت بتقدر تبيع اشياء لإلك يعني خاصة فيك باسمك، تنزلها والناس راح تشتري لانه الناس امنت فيك. اوكي، يعني التيشيرتات، اي شيء بتقدر ممكن تبيعه راح تقدر تسوق له وتبيعه، يعني براند لإلك، تقدر تفتح شركة باسمك كمان. اوكي، وتوظف ناس. فانت مجرد انك تنزل على اليوتيوب مش انه فقط تاخذ دخل اليوتيوب، انت يعني كاسم كبراند بيكبر كمان. فهاي واحدة مع الوقت اسمك راح يكبر بالسوق. باليوتيوب ثمنيل وصورة العرض أهم إشي يا إخوان. بدك يكون عندك هيك شغلة اسمها ذكاء يوتيوبي، إنك ما تزعل المشاهد، بنفس الوقت تعمل ثمنيل يقدر يلفت المشاهد، يخلي المشاهد يضغط عليها، بنفس الوقت ما تزعله. فهاي بتيجي بالممارسة، ممارسة كثير، مش ضروري ممارسة بتنزيل الفيديوهات، ممارسة إنك يعني observe، دائما تطلع على فيديوهات اليوتيوب كيف بيختاروا هاي صور العرض. المعدات السفر، I remember it now, it takes me back to when it all first started. البادجت، الميزانية، بس عشان هاي جدا مهمة. اوكي، تحتاج فقط 3 أشياء، وهذا اللي سويته مع قناة أخوي قبل 3 شهور. بده يبدأ على اليوتيوب، أعطيته هاي 3 أشياء. طبعا يا اخوان لما ينتهي الفيديو اشتركوا بقناته، خلينا نحاول نوصل 100,000. لابتوب، كاميرا، ميكروفون، تخيل. غير هيك انت بدك تتعلم المونتاج. لابتوب تحتاج برنامج مونتاج، وانا بنصح في عندك البريمير، في الفاينل كات. بالنسبه لي انا بستخدم البريمير، ادوبي بريمير. تتعلم افضل على ادوبي، في ادوبي فوتوشوب، لايت روم، لانك كمان فوتوشوب لازم تستخدمه في صورة العرض لقدام، يعني لما تطلع شوي شوي مستويات. تحتاج اكسترنال هارد درايف، مش 1 ولا 2، كثير. تستخدم واحد صغير، هذا ضد المي وضد الكسر، آمن. تنقل كل اشي هون، يعني هذا 4 إلى 5 تيرا. بعد تشتري واحد بالبيت بتحطه، بتنقل كل اشي عليه، بتسافر مرة ثانية. وفي الاس اس دي اللي هو الصغير هذا، اللي فيه هاي صاروخ. تذكر انه كل الفوتج اللي انت بتصور فيهم لازم تحطهم في اكسترنال هارد درايف، اشي خارجي يعني مش باللابتوب، عشان ما يصير يعلق معك. بس الكاميرا ايش تحتاج للكاميرا؟ تحتاج عدسة. بالنسبة لي انا باخذ دائما عدستين معي، وهم اهم اشي. بس انت ممكن تبدأ بوحدة اللي هي بدأ فيها اخوي. عدسة وايد اهم اشي عشان تصور حالك وتبين كل اشي حواليك بالسفر. عشان تحكي مع الكاميرا دائما الوايد افضل اشي. الزوم، هاي اللقطات لقدام بتصير عندك ايش؟ عدسة زوم للكلوز شوت، لما تعمل انترفيو، لما تركز على شغله وانت بتصور، تبين لهم انه دائما وايد كلوز شوت حتى بالافلام. فبحاول دائما اخذ بين العدستين، اغير. ولما يكون معي كاميرتين او لما يكون معي صاحبي، بحط لقطة من هون ولقطة من هون، بتكون different angle. At the end of the day I'm happy in my life. بالنسبة للمايك، هذا المايك $300، هذا افضل مايك ممكن تشتريه. تحطه فوق الكاميرا، خلص انسى الموضوع. بدك تحكي مع حالك بس من بعيد. تحتاج ايش؟ واحدة بتحطها فوق الكاميرا، واحدة تحطها هون. هاي رخيصة فكرة، يعني تعتبر $300. هاي كبداية. لما يصير معك ميزانية، ايش ممكن تجيب؟
تنتقل لايش؟ للدرون. في المافيك ميني فتحناها قبل هيك فيديو الهند، رخيصة مش كثير بروفيشنال، ولكن هيك صغير للناس اللي يعني الناس اللي بدأت وبدك تنزل صورة على انستغرام هيك من الجو. ولكن بيجي بعديها على طول المافيك اير 2. في واحد وفي اثنين، هذا اثنين لسه جديد على فكرة، اليوم اعلنوا عنه، اعطوني اياه قبل ما يعلنوا عنه عشان اجربه. فهذا تقريبا سعره $800 تقريبا بالسوق. هي المافيك اير 2 بيجي ما بين المافيك اير 1 والمافيك برو 2 اللي هو انا دائما بستخدمه، وهذا اللي بستخدمه بالسفر. هذا غالي كثير، هذا $1700 المافيك برو 2. هذا ذا بيست ان ذا ماركت. بس بدكم اشي طلع اشي اصغر والموست ذا سيم، اولموست عندك المافيك اير 2 طلع حجمه صغير، على صغره هذا تقدر تدخله بين الشجر تقدر تستخدمها كجيمبل، يعني صغير هيك تستخدمها كانك ماسك جيمبل، اوكي، كاميرا وموازن. فبدنا نجربها احنا فوق السطح ما طلعناش، بدنا نجربها هون ونشوف كيف، واحكوا لنا رايكم تحت في التعليقات. هذا صغير، هذا بتشوف اللقطات هاي اللي احيانا هيك تدخل من بين الشجر هيك اماكن صغيره بتدخل هيك. هذا هو، هذا اللي بيقدر يعمل كل شيء. عرفت الصغير هذا بالبيت دائما بيعمل مشاكل. وفي ممكن بعدين تصير تاخذ كاميرا ثانيه يعني لما يصير عندك بادجت. هاي بال 2017 معي للان، اللي هي الباناسونيك، ممتازه جدا كمان. انا بحب فيها السلو موشن، الان بستخدم السلو موشن فيها. شايفين لقطات سلو موشن كلها بتشوفوها عندي معظمها من هاي. انا اي شيء فيه فليب سكرين بعشقه. ولكن ما بستخدمها للصور، صور الانستغرام بستخدم اللي هي ال 5D Mark IV والميرورلس الجديدة ال EOS R مع العدسة 16-35. هاد كبداية. لما يصير عندك ميزانية أكثر جيب عدسات أكثر، إضاءة صغيرة تاخدها معك وأنت مسافر، فيها RGB ألوان يعني تحطها هيك بالخلف، والجيمبل اللي هو الموازن. بس على حسب الشخص، أنا بطلت استخدمه حاليا. طبعا السوني قوية يا اخوان، يعني هسه السوني بالسوق جدا جدا قوية. مشكلتها الوحيدة انه لازم تحتاج حدا يكون معاك يصورك، او انك يعني مثلا تحط مونيتور يعني عشان تقدر تشوف حالك. بس انك كفلوجينج ستايل راح تكون احيانا اوت اوف فوكس، وايت بالانس، الامور هاي تحتاج. انا بالنسبة لي دائما بحتاج هاي. ولكن كانت معروفة بالالوان، احلى اشي فيها الالوان تبعتها والاوتو فوكس. طبعا لقدام لما بدكم تتعلموا التصوير والاشياء هي اخذتها مع الوقت، انه كثير مهم الاباتشر. واعتقد في كثير ناس عملوا طرق شرح احسن مني. بالعربي كمان، في ناس بالعربي، في قنوات عربية عن جد تشرح عن العدسات وعن الكاميرات وكيف تصور. الشتر سبيد يا اخوان، دائما الشتر سبيد، الاباتشر، الايزو، هاي الامور الثلاث لازم تتعلموها. بالبداية كنت عادي انا، بس كثير مهمة عشان تطلعوا الكواليتي اللي بتشوفوها الان، او بتشوفوها في ناس افضل واي بيتر. الشتر يكون الضعف، الاباتشر لازم تقدر تسيطر عليه، الايزو ما ترفعه كثير فوق ال 800 حسب الكاميرا كمان تتحمل ولا لا. بعدين بالايديتنج يو تيل ذا ستوري اون ذا ايديتنج. يعني حتى انا بالسفر في ناس تسالني انه انت بتخطط قبل ولا احيانا هيك تجي الفكره وانا بالبلد، واحيانا بكتب سكريبت وبخطط، احيانا مش دائما يعني، او بكتب نقاط معينه لازم احكيها بالفيديو. العدسات اللي بستخدمها 16-35 و85 وايد وزوم، اوزمو اكشن او جو برو. خلينا نجرب هسا المافيك. الجديد فيه يا اخوان انه في 60 فريم على ال 4K، وغير هيك مدة البطارية بتروح ل 34 دقيقة، يعني اعلى من المافيك برو، وبيقدر يبعد عنك 10 كيلو، والريموت مختلف. اذا بدكم فيديو كامل عن درونز اكتبوا لي تحت بالتعليقات. واحكوا لنا كمان تحت بالتعليقات يا اخوان، عشان عندنا فكرة انه نبني شركة مع بعض قريبا. فبدي كل واحد فيديو ميكر وقوي جدا، ومش فقط لفترة مؤقتة، فترة طويلة نشتغل مع بعض. بدي ناس مبدعين جدا عندهم مثلا مهارات بالموشن جرافيك او بالافتر افكت عشان نكمل بعض. تواصلوا معي على الايميل. يلا.